لطالما أثارت دهشتنا على مدى قرون الأساطير عن الأطفال الذين تمكنوا من العيش والبقاء على قيد الحياة في الغابات والبراري، بدءا من روميلوس وريموس التوأمين الأسطوريين اللذين ربتهما ذئبة، وصولا إلى طرزان الشخصية الأسطورية الشهيرة الذي ربته القرود. ويقال إن كل من هؤلاء الأولاد قد تعلم طرق العيش في الغابة ولغة العائلة التي تبنته، وقد عاشوا على مدى سنوات بعيدا عن أي اتصال بشري. ولكن هل تنتمي هذه القصص إلى عالم الحقيقة أم الخيال؟ هل يعقل أن يتمكن طفل من العيش بمفرده في وسط الغابة مع الحيوانات؟ هل من الممكن أن تهتم بطفل بشري بدلا من أن تأكله؟ وإذا ترك طفلا ليعيش وحده في البراري، هل يمكن أن ينسى أصوله البشرية ويتحول إلى وحش ضار؟ يقوم خبراء في مجال علم النفس الحيواني بدراسة أكثر الحالات إثارة في العالم، بدءا من الطفل الذي عاش في أوغندا مع القرود، وصولا إلى الفتاة التي تربت بين الكلاب في أوكرانيا، والمرأة الأسترالية التي يقال إنها تمارس الرياضة مع حيوانات الكنغر. سيحاول المؤيدون والمشككون رفع النقاب عن حقيقة الأطفال المتوحشين. إذا ترك طفل بمفرده في الغابة فكيف سيتدبر أمره ليعيش؟ نحن المخلوقات البشرية نأتي إلى هذا العالم عاجزين كليا، فعندما نكون أطفالا لا نجيد القيام بأي شيء أكثر من مجرد التنفس والبكاء. أما فيما يتعلق بالحيوانات فهي تقف على أقدامها بعد عدة دقائق من ولادتها، وتبدأ على الفور بالاعتياد على العالم. إنها تتعلم غريزيا الطريقة التي تأخذ فيها الغذاء من أمهاتها. الحياة بالنسبة إلى الحيوانات صراع للبقاء، ولن يعيش إلا الأكثر قدرة على مواجهة هذا الصراع والخروج منه رابحا. ثمة قواسم مشتركة بين أولاد البشر والحيوانات، ولكن الطفل البشري ليس مجهزا بشكل جيد لمواجهة العالم بمفرده. فإذا تم إبعاد طفل بشري عن أهله ومنزله، فهل سيتمكن من العيش بمفرده والبقاء على قيد الحياة؟ لقد سمعنا كلنا هذا النوع من القصص من قبل، كلها أساطير عمن أطلق عليهم اسم الأطفال المتوحشين الذين يعيشون في البراري في غالب الأحيان ضمن عائلات من الحيوانات. ولكن هل هذه القصص حقيقية؟ أسأتمكن من استبعاد هذه الفرضية؟ لا، قد تكون كل هذه القصص قد حصلت. تنبئني غريزتي بأن بعض هذه القصص قد تكون حقيقية. وعلى الرغم من ندرتها فقد ظهرت أساطير عن الأطفال المتوحشين في كل أنحاء العالم. أوكسونا مالايا المعروفة باسم الفتاة الكلبة الأوكرانية قد عاشت طوال سنوات مع مجموعة من الكلاب. أما في جنوب أفريقيا فيقال إن طفلا اسمه لوكاس قضى طفولته مع قطيع من قردة الرباح. آمالا وكمالا فتاتان هنديتان وجدتهما الشرطة الهندية وهما تنامان في وكر ذئب. كل هذه القصص تثير الكثير من الاهتمام والحيرة، ولكن ما هي الحقيقة الكامنة وراء قصص هؤلاء الأطفال المتوحشين؟ كلمة متوحش كثيرة المعاني، ولكنها نحن نستعملها للدلالة على الأطفال الذين إما تربوا وكبروا بمفردهم من دون أي حضور بشري إلى جانبهم، وإما أكثر للدلالة على الأطفال الذين ربتهم الحيوانات على الأرجح. قام الدكتور دوغلاس كاندلاند بدراسة ظاهرة الأطفال المتوحشين والطريقة التي يكونون التفاعل من خلالها مع الحيوانات البرية. قام بدراسة مئات الحالات المعلن عنها بهذا الخصوص، وهو يقول إن معظم هذه الحالات تستند إلى أقوال شهود عيان. يقول شهود العيان جميعهم إن هؤلاء الأطفال لم يكونوا يقولون أشياء مفهومة، ولم يحبوا أن يأكلوا أشياء مطبوخة، وكانوا يمشون على القوائم الأربع. لذا بكل بساطة كل ما قاله شهود العيان كان يدل على أن هؤلاء الأطفال متوحشون بالفعل. ولكن إلى أي مدى يمكن الاعتماد على صحة هذه الشهادات؟ من أكثر هذه القصص إثارة للحيرة في التاريخ الحديث قصة مصدرها كامبالا في أوغندا. يصل عدد سكان كامبالا إلى حوالي 1,000,000 نسمة، وهم كمعظم سكان المدن يواجهون في أغلب الأحيان صعوبات في الانتقال من مكان إلى آخر.
ولكن انعطافا خاطئا واحدا على هذه الطرقات المغبرة قد يؤدي إلى واحدة من أكثف الغابات في العالم. على بعد ساعتين جنوب كامبالا على أطراف الغابات الأفريقية العذراء التي لم يسبق أن وطئتها قدم بشرية تقع قرية بومبو. كانت هنا عام 91 حيث بدأت القصة. كانت إحدى النساء تمشي في أحد الأيام باتجاه منزلها على أطراف الغابة الأفريقية، وقد أثيرت دهشتها عند رؤيتها لمجموعة من القرود تثرثر بين الأشجار. ليس مظهر القرود على الأشجار بمشهد غريب في ضواحي هذه القرية، فهي غالبا ما تسرق الطعام وتزعج السكان المحليين، ولكن فيما كانت المرأة تراقبها لمحت شيئا أثار خوفها. لقد رأت شكلا أسود متقوقعا بين الأغصان. المخلوق الذي جعلها تفر هاربة من الخوف كان صبيا بشريا. بعد ذلك عندما فكرت المرأة فيما رأت وأدركت أنها رأت صبيا بالفعل، عادت إلى الغابة وأحضرت الطفل إلى منزلها، وانتشرت بسرعة الأخبار عن هذا الطفل الغريب. لقد جاء الجميع لرؤية الصبي الذي كان جسمه كله مغطى بالشعر، لم يكن لديه أصابع قدمين، كانت القرود قد قدمتها له. يتذكر أطفال القرية هذه القصة، يقولون إنه عندما وصل الصبي كان متوحشا كالحيوانات. لقد كان يخمشنا كما لو أننا لسنا بمخلوقات بشرية. أتعرف الطريقة التي يخمش بها القط؟ لقد كان هو يخدش كالقط. توصل الجميع إلى أنه لابد أن الطفل كان يعيش في الغابة لبعض الوقت. كان يكره البقاء داخل المنزل، ولم يكن يحب أن يأكل طعاما مطبوخا، وكان يكره ارتداء أي ثياب. لكن كان يبدو أن الصبي كان يستطيع التواصل مع القرود، وكان حتى يمشي ويتصرف كالقرود تماما. لقد كان يتحرك هكذا تماما كالقرد. قبل وقت طويل أطلق السكان المحليون عليه اسم طرزان، الصبي الخرافي الذي ترعرع في الغابة بين القرود. لقد كنا نتساءل أي نوع من الناس هو هذا. لقد كان من المثير للدهشة رؤية صبي يصدر أصواتا مماثلة لأصوات الحيوانات. من كان إذن هذا الطفل المتوحش الغامض؟ في نهاية المطاف حددت السلطات المحلية هوية هذا الصبي على أنه جون سيبونيا، وهو صبي يبلغ 4 من عمره، كان قد فقد من قرية قريبة منذ سنة. حتى هذا اليوم لا يزال السكان المحليون يؤمنون بأن القرود هي التي ساعدت هذا الطفل الأعزل ليعيش ويبقى على قيد الحياة في الغابة. هذا المفهوم رومانسي، ولكن هل هذا ما حدث بالفعل؟ قد تكون الطريقة الوحيدة لمعرفة ما حصل هي أن نسأل جون سيبونيا عما يتذكره. عندما يتعلق الأمر بالقصص عن الأطفال المتوحشين، يكون من الصعب في الغالب التفريق بين الحقيقة والخيال. معظم هذه الحالات تحصل في المناطق النائية، حيث لا وجود لوثائق واضحة عن التفاصيل بشأن الأشخاص، وثمة أيضا التغطية الإعلامية. فالقصص عن الأطفال الذين تربوا على يد الوحوش تشكل خطوطا عريضة للعديد من المجلات والجرائد، وغالبا ما تضيع الوقائع في نسخ تكتب لإرضاء جمهور من القراء تستهويه الأخبار الغريبة. ويتبين في النهاية أن معظم القصص المماثلة تكون من نسج خيال من كتبها. من إحدى القصص المثيرة للدهشة هي خرافة امرأة شابة من يوكلا، وهي منطقة واقعة على الساحل الغربي في أستراليا. في السبعينيات بدأت قصة غريبة تدور في الأجواء، فقد زعم بعض الصيادين أنهم رأوا امرأة شابة شبه عارية تركض مع مجموعة من حيوانات الكنغر. كان شعرها أشقر اللون وليست طويلة القامة كثيرا، بل هي متوسطة القامة، ولكنها تتمتع بجسد رشيق. انتشرت الشائعة بسرعة عن هذه المرأة، وبدأ العديد من الأشخاص الفضوليين بالتجوال في أجواء يوكلا علهم يتمكنون من إلقاء نظرة على هذه الفتاة الكنغر. وقد تمكنت ناقلة مليئة بالسياح من رؤية هذه الفتاة، وفي نهاية المطاف تمكن أحد المصورين من التقاطها وتصويرها لمدة قصيرة. تبين في النهاية أن القصة كانت مجرد خدعة، مجرد قصة من نسج خيال 4 رجال سكيرين تصوروا أن قرية يوكلا الصغيرة بحاجة إلى بعض التغطية الإعلامية التي من شأنها أن تؤمن لهم الشهرة. لقد تسنت لنا الفرصة لتعريف العالم بأسره على قريتنا البعيدة النائية.
ألبسوا فتاة محلية ثيابا تشبه جلد الكنغر. عندما وصلت الحافلات السياحية نادى الأطفال الفتاة الكنغر لتصبح على مرأى من السياح، وهكذا ركضت دينيز على الطريق. ولكن الحقيقة تؤدي إلى الخيبة. لم يتعرض أحد للأذى، لم يمت أحد، لم يتم قتل أي حيوان كنغر، فلماذا إذن لا نخترع قصة جميلة مماثلة؟ وقد ارتكز مروجو خدعة الفتاة الكنغر على فكرة أن أكثر ما يثير اهتمام الناس هو القصص المدهشة والغريبة، وقد صدق الكثيرون هذه القصة. ولكن ماذا عن العديد من الحالات الأخرى التي تكلم الإعلام عنها؟ فثمة الكثير منها التي تتطلب المزيد من التعمق، وقد تكون من أكثر القصص الموثقة قصة طفل متوحش قدم من جنوب فرنسا في نهاية القرن التاسع عشر. كان يا مكان في قديم الزمان طفل ترك بمفرده. هذه مشاهد من فيلم أخرجه عام 1970 فرانسوا تروفو ويحمل اسم الطفل المتوحش. تدور أحداث هذا الفيلم حول قصة فيكتور أوف أفيرون، وقد كان مستندا إلى وقائع سردها شهود عيان. البرهان عن الحيوان الموجود في كل منا. في صباح أحد الأيام الباردة من عام 1800 استفاق سكان إحدى القرى في جنوب فرنسا ليجدوا صبيا شكله كالحيوانات المتوحشة كان قد وجده أحدهم في غابة قريبة. تقول إحدى الخرافات المحلية إن هذا الصبي قد عاش في الغابة منذ عمر صغير. كان فصل الشتاء هذا بشكل خاص سيئا، لذا قد يكون الصبي جذب نحو القرية بحثا عما يأكله. في النهاية تولى أحد العلماء النفسيين الصاعدين الدكتور جون مارك غاسبارديتار أمر هذا الصبي وأطلق عليه اسم فيكتور. ومثل الطفل المتوحش جون سيبونيا الذي تكلمنا عنه سابقا، لم يكن فيكتور يتمتع بالقدرة على التواصل مع البشر، فقد كان يكره ارتداء الثياب ولم يكن يأكل الطعام الذي كان يتم إعداده له. كان يبدو عليه أنه يفضل البقاء خارج المنزل. نحن نعرف الكثير عن فيكتور لأن علماء معاصرين قد تابعوا عن كثب عملية إعادة تأهيله ليتأقلم مع المجتمع البشري من جديد. وقد انخرط هؤلاء العلماء الرواد في مجالهم في جدال طويل تعود أصوله إلى أصول نشأة الإنسان الذي يدور حول سؤال محوري، وهو ماذا يعني أن يكون المخلوق بشريا؟ هل تتكون هوية الإنسان في الأساس من الطبيعة أم من التربية والنشأة؟ الدكتور أدريانا بنزاكان كاتبة ومؤلفة وأستاذة في جامعة ماونت سانت فينسنت، وهي تؤمن أن القوى الكامنة وراء الاهتمام العلمي بظاهرة الأطفال المتوحشين تدور حول النقاش القديم الذي يضع الطبيعة مقابل التربية والنشأة. بعض العلماء يعتقدون أنه من أجل دراسة الطبيعة البشرية يجب التخلص من كل الأشياء التي أضافها المجتمع والتربية إلى الإنسان، ومحاولة الوصول إلى عمقه، الوصول إلى الإنسان الحقيقي كما خلقته الطبيعة. كيف يمكن فعل ذلك؟ أبسط طريقة للقيام بذلك تقضي بأخذ طفل وحرمانه أي اتصال بشري ومراقبة الطريقة التي سينمو بها، ولكن بطبيعة الحال سيكون هذا الأمر غير قانوني، هذا إذا أردنا أن نتناسى أنه لا يمكن تنفيذه على أي شخص. ولكن في نهاية المطاف أدرك العلماء أن ثمة خيارا آخر غير هذا، وهو حالات الأطفال المتوحشين. الأطفال الذين يستبعدون عن المجتمع عن غير قصد ويترعرعون بعد ذلك وهم معزولون عن المجتمع. إن بعض الأشخاص يؤمنون أنه من خلال دراسة بعض الحالات المماثلة يمكن رؤية ما هو طبيعي في المخلوقات البشرية وما هي الأشياء التي يكتسبها الإنسان من المجتمع. في خضم هذا الجدال المحتدم خرج فيكتور أوف أفيرون من الغابة. في حالة فيكتور أوف أفيرون لدينا تقارير تشير إلى أن العديد من الأشخاص قد لمحوه في الغابة قبل أن يتم العثور عليه في نهاية المطاف، وثمة إمكانية أن يكون قد عاش في البراري بهذه الطريقة على مدى 3 سنوات أو أكثر. من الواضح أننا نتعامل هنا مع حالة حقيقية لصبي يبلغ 12 من عمره، كان قد تم سلخه عن المجتمع البشري مما أجبره على العيش في البراري بعيدا عن أي اتصال بشري. هل كان هذا الصبي مخلوقا بشريا طبيعيا أم هل تحول إلى حيوان؟ إذا كان إيتارد والجمهور يتوقعون الوقوع على مخلوق بري متوحش ذي تصرفات مهذبة ومؤدبة ونبيلة، فمن المؤكد أنهم أصيبوا بخيبة أمل كبيرة، ففيكتور ليس طرزان على الإطلاق، وكما يظهر في فيلم تروفو فقد بقي الطفل متوحشا ولا يمكن السيطرة عليه أو تهذيب تصرفاته. وأكثر ما أثار خيبة الأمل في كل هذا الموضوع هو أنه كان يفهم بعض الكلمات
ولم يتمكن فيكتور أبدا من تطوير القدرة لديه على التكلم بلغة البشر. فكيف يمكن للمجتمع أن يحصل على الأجوبة التي يبحث عنها إن لم يكن بإمكان الصبي أن يقدمها؟ كان غضب إيتارد آخذا بالازدياد، فيما كان الصبي يفشل في التجاوب معه باستمرار، وقد أصبح منتقدوه شديدي اللهجة إلى حد بعيد. إن الاهتمام بهذه القصص يغذي بطريقة ما المزيد من القصص المشابهة. في بداية القرن العشرين ظهرت حول العالم بعض حالات الأطفال الذين يزعم أنهم تربوا على يد حيوانات، وقد ظهرت أكثر هذه القصص شهرة في شمالي الهند. ففي عام 1920 كان أحد المرسلين يسافر عبر غابة البنغال، وقد تعرض لصدمة كبيرة عندما اكتشف طفلتين صغيرتين تعيشان مع قطيع من الذئاب. طلب الأب الموقر سينغ من فريق إنقاذ انتشال الفتاتين، وقد نفذوا عملية الإنقاذ هذه التي قتلوا خلالها أمهما بالتبني الذئبة. أحضر الأب الفتاتين إلى الميتم الذي يديره هو وزوجته، وكان مصمما على إعطائهما تربية مسيحية أصيلة. الفتاة الأصغر أمال لم تصمت كثيرا، أما مع الفتاة الأكبر كمال فقد كان التقدم بطيئا، وكان سينغ يحتفظ بكتاب مذكور فيه ما يمكن توقعه من طفل ربته الذئاب. لم يكن بإمكان هذه الطفل أن تتكلم، وكانت تمشي على القوائم الأربع وتأكل اللحم الني، وكانت تخمش الأبواب المقفلة لتخرج إلى الهواء الطلق. لقد تطلب الأمر طويلا، ولكن في نهاية المطاف زعم الأب الموقر سينغ وزوجته أنهما علما كمال أن تتصرف كمخلوق بشري. أصبحت حالة كمال معروفة لدى المجتمع العلمي في أواخر العشرينيات، عندما شكلت هذه القصة خضة كبيرة في وسائل الإعلام البريطانية، ولكن لسوء الحظ في هذا الوقت كانت كمال قد ماتت من الكوليرا. وعلى مدى عقود دارت الجدالات بين العلماء حول ما إذا كانت أساطير سينغ عن الفتاتين الذئبتين حقيقية أم لا. أما الشخص الوحيد الذي كان سيكون بإمكانه أن يخبرهم الحقيقة فكانت كمال نفسها، ولكنها كفيكتور لم تتعلم الكلام أبدا. قليلون هم الأطفال الذين يترعرعون في البراري يقدرون على أن يتعلموا أي لغة بعد إعادتهم إلى المجتمع. يؤمن العلماء الآن أن كل الأطفال تقريبا يولدون وهم يتمتعون بالقدرة على التكلم، ولكن بغية إتقان اللغة يجب عليهم أن يسمعوها خلال السنوات التقريمية في نموهم. بالنسبة إلى فيكتور أوف أفيرون وكمالا، لقد أغلق باب فرصتهم لتعلم أي لغة خلال السنوات التي قضياها في الغابة بعيدا عن أي اتصال بشري. ويبدو أن هذا الأمر نفسه ينطبق على جون سيبونيا في أوغندا. وعلى الرغم من أن الوقائع عن طفولته الباكرة غير واضحة، يبدو أن الطفل كان محروما أي اتصال بشري خلال فترة تتراوح بين 6 أشهر وسنة. عندما تم إخراج طفل من الغابة وإحضاره إلى القرية، كان طفلا متوحشا وخائفا، وكان يعاني هو أيضا الصعوبة في التعبير عما يريد أن يقوله. عندما كان يشعر بالانزعاج كان يصدر الكثير من الأصوات كأصوات الحيوانات. لقد كان تصرفه مختلفا عن تصرفاتنا العادية، وأردنا أن نعرف الطريقة التي يتواصل بها، فهو لم يكن يجيد التكلم على الإطلاق. هل تعلم جون إذن كيفية التكلم؟ إذا حصل ذلك فكيف كشف عن الوقت الذي قضاه في الغابة بمفرده؟ يبدو أن لا أحد بالتحديد يعرف كم قضى جون من الوقت في البراري الأوغندية قبل أن يتم إنقاذه، ولكن الواضح هو أنه خلال الفترة التي قضاها هناك بعيدا عن أي اتصال بشري أنه فقد القدرة على التواصل مع البشر. بعدما أنقذت المرأة المحلية جون بوقت قصير، نقل إلى ميتم يديره ثنائي أوغندي مولي وبول واسوا، اللذان لديهما ما يقارب 1000 طفل بعهدتهما في أي وقت، ولكن مولي تقر أن جون كان مختلفا عن كل الأطفال الآخرين، وهي تتذكر ردات الفعل الأولى للسكان المحليين. كان الناس يحيطون به، وكان يبدو أن بعض الأشخاص كانوا يريدون إلقاء نظرة عليه والضحك عليه، فهم كانوا يعتقدون أنه قرد، وكانوا يقولون عنه إنه نصف بشري ونصف حيواني. في البداية وجدت مولي أن فكرة الإبقاء على جون في منزلها مثيرة للصدمة. قلت يا إلهي، قلت لزوجي لما أحضرت لي هذا الشخص؟ قلت له هذا الشيء المخيف قد يلتقط ابننا ويأخذه. ولكن زوج مولي كان قد وجد شيئا مميزا في جون. كان يحاول إقناع الجميع بأن هذا الصبي سيكون شخصا مهما في المستقبل.
لم يتطلب زوج مولي وقتا طويلا كي يقنعها بالموضوع. لقد عدت إلى رشدي وقلت إنني يجب أن أعتني به وكأنه ابني. حاولت مولي البحث عن عائلة الصبي. كان ثمة بعض القصص التي تدور حول القرية عن والديه، وفي نهاية المطاف جمعت مولي ما يكفي من المعلومات لتركيب أحجية قصة جون. هذه القصة التي بدأت كلها هنا في هذا المنزل المهجور. كانت والدته قد توفيت، وبدأت زوجة والده تعامله بقساوة. يقول البعض حتى إنها استعملت بعض طقوس السحر الأفريقية عليه، وقد اضطر إلى الهرب بعيدا عن منزله. قبل 4 سنوات فحسب ترك جون منزله وهرب متخفيا في ظلام الغابة الذي أسره. تعتقد مولي أن جون التقى وجها لوجه قرود الفيرفت هنا في هذا المكان، حيث كان يختبئ بين الأشجار وحيدا وعاجزا. ولكن على قدر ما كانت هذه التجربة مخيفة بالنسبة إلى جون، فقد كانت بالتأكيد بداية حياة جديدة بالنسبة إليه. وبعد 12 سنة ها هو جون يعيش بفرح مع عائلته الجديدة. في الوقت الحالي يبلغ جون من العمر 17 عاما، وهو لا يزال يعيش في الميتم، ولكن على أنه ابن مولي وبول بالتبني. وبطرق عديدة جون هو كأي مراهق آخر بعمره، فهو يقضي معظم أوقاته مع أصدقائه وهو مولع بالرياضة. في السنوات التي تلت مغادرته للغابة أحرز جون تقدما كبيرا، ولكن حتى اليوم لا يزال يعاني مشاكل في التعلم. يتصرف جون كأنه طفل لا يزال في روضة الأطفال، وهو يتكلم ويفهم القليل من الإنجليزية والأوغندية، لكنه تفوق بالفعل في أشياء أخرى، وقد دفع حبه للركض مولي وبول إلى إدخاله في الألعاب الأولمبية الخاصة. وقد تحول الركض بالنسبة إليه الآن إلى هوس. أحد أهم الأشخاص في حياة جون هو سولومون إمويبا، الذي يؤدي دور أخيه الكبير وأستاذه. وعلى مدى السنين تعلم سولومون كيفية إفهام الآخرين ما يقوله جون بلغته المكسرة. أصبح جون معتادا حياة كامبالا الاجتماعية، لكننا طلبنا من سولومون أن يحضر جون إلى المكان الذي وجد فيه للمرة الأولى لمعرفة ما إذا كان يتذكر أي شيء عن تلك الأوقات التي عاشها في البرية. جون مستاء بعض الشيء، ولكن ثمة شيئا واحدا يتذكره بوضوح. نحن هنا مع جون، وهو يحاول أن يشرح لي أن هذا المكان كان منزله. هذه هي الشجرة التي وجدوه تحتها، ولكنها كانت أقصر من ذلك، وكان بإمكانه في ذلك الحين أن يتسلقها. هذه هي إذن الشجرة التي وجد تحتها. يسأل سولومون جون عما يتذكره أيضا. يتذكر جون المزيد من الأشياء عن القرود الشابة، عن القرود الصغيرة، وهو يقول إنه كان يقضي معظم وقته في البرية مع القرود، وهي تأكل أي شيء يقع في طريقها. لابد أن حقيقة ضياعه في الغابة كانت مخيفة بالنسبة إلى طفل صغير، ولكن ليس هذا ما يتذكره جون من هذه المرحلة، لكنه بدلا من ذلك يتذكر أنه كان يلعب مع القرود. يقول جون إنه عندما كان مع القرود الصغيرة كانوا يختبئون، وعلى كل منهم أن يذهب للبحث عن غيره، لذا كانوا يلعبون. لقد كانت هذه لعبتهم المفضلة، هذا أبرز ما كانوا يقومون به. اللعب والأكل هما أبرز نشاطين يمكن أن نتوقع أن يبرزا في ذاكرة طفل يبلغ 4 من عمره. ولكن هل هذه الذكريات حقيقية؟ هل من الممكن أنه إذا وجدت قرود طفلا في البرية هل ستهتم به؟ ليس جون الطفل الوحيد الذي يزعم أن القرود ربته. في أوائل القرن العشرين ظهرت قصة مشهورة في جنوب أفريقيا، وهي أسطورة لوكاس الطفل السعدان الغريبة. بالقرب من قرية كوناب الصغيرة قبضت الشرطة على طفل متوحش زعمت أنها وجدته بين قطيع من الرباح. وقد قال رجال الشرطة إنه كان يتصرف كحيوان متوحش، كان يرقد على الأربع وكان يعضهم ويصرخ كالسعادين. تم إدخال الطفل إلى إحدى المؤسسات المختصة، ووضع في النهاية تحت رعاية مزارع محلي استعان به كعامل في المزرعة، وأطلق عليه اسم لوكاس. ولكن رجال الشرطة أنفسهم أعلنوا بعد ذلك أنهم اكتشفوا أصول هذا الصبي الغريب، وقد زعموا أن السعادين سرقت لوكاس عندما كان طفلا صغيرا من قرية صغيرة. أثارت هذه القضية جلبة في الإعلام الدولي. كان للعلماء العديد من الشكوك، لكنهم كانوا يشعرون بالكثير من الحيرة والدهشة.
قام عالم الأنثروبولوجيا المشهور الدكتور ريموند دارت بإرسال زميل له إلى كوناب ليجري مقابلة مع لوكاس الذي كان قد أصبح بالغا في ذلك الحين، وذلك في محاولة لمعرفة ما إذا كان ثمة من شيء خلف المزاعم التي تقول بأنه طرزان الحياة الحقيقية في جنوب أفريقيا. إن فكرة السعادين التي تربي طفلا بشريا تبدو غريبة للغاية وغير معقولة بالنسبة إلى علماء القرن 21، وذلك لأننا نعلم أن السعادين حيوانات صيادة مخيفة وتملي قطعانها نظاما اجتماعيا صارما. ولكن ثمة العديد من الحوادث الحديثة التي تم تسجيلها، وهي تشير إلى أن أنواع أخرى من الحيوانات الرئيسة قد تتمكن على الأقل من تأمين الحماية لطفل بشري. في عام 96 وقع صبي يبلغ من العمر 3 سنوات في حديقة بروكفيلد للحيوانات في شيكاغو. حاول القيمون على حديقة الحيوانات إبعاد حيوانات الغوريلا عن الطفل الفاقد للوعي. وقف الجمهور وهو يراقب برعب ما يجري فيما كانوا يشاهدون بنتي الأنثى المسيطرة في المجموعة تلتقط الطفل وترفعه إلى الأعلى، ولكن بدلا من إيذائه حمت بنتي الصبي وحملته بين ذراعيها حتى وصلت إليهم المساعدة البشرية. الصور مثيرة للدهشة، ولكن حمل طفل غير واع ليست مثل الاهتمام بفصائل أخرى. يقوم الدكتور ستيفن سومي من المعهد الوطني لتنمية الطفل والإنسان في ماريلاند بدراسة طريقة نمو التصرف الحيوي لفصائل رئيسة أخرى وهي الريس، وهو يعتقد أن فكرة التربية بين الفصائل هي إمكانية من الناحية النظرية. نعلم أن هذه القرود قد تدخل في علاقات مع الكلاب أو القطط البرية أو الأحصنة، ومن الممكن أيضا من الناحية النظرية أن يتمكن هؤلاء القرود من الدخول في علاقات البشر على المدى الطويل أيضا. راقب الدكتور سومي طريقة تصرف معينة يتجاوب فيها القرود عندما يتعلق الأمر بالتواصل مع البشر. إن القرود التي نجري دراسات عليها الآن تعرف عن كل الذين يهتمون بهم، يعرفون الأطباء الذين يجمعون المعلومات، إنهم يتخذون قرارات تتعلق بجنس المخلوق البشري الذي يتعاملون معه، لذا فهم يأخذون حذرهم أكثر عندما يتعلق الأمر بالذكور البالغين أكثر من الإناث البالغات. أكثر ما يثير الاهتمام هو رد فعل القرود إزاء الأطفال. عندما يحضر أفراد الطاقم أطفالهم لمشاهدة القرود خلال العطل، يجن جنون القرود، ويبدأ القرود الذكور بالقيام باجتذاب هؤلاء الصغار للانضمام إلى مجموعتهم، ولا يولون أي قدر من وقتهم للكبار البالغين. لكن الخبير الأوغندي بيتر أبيل لديه الكثير من الشكوك فيما إذا كانت أي فصائل من الحيوانات الرئيسة قد تربي وتنشئ طفلا بشريا في البراري. بحسب ما أعرفه عن السلوك الحيواني، هذه حالة فريدة للغاية، وذلك لأن غريزة هذه الحيوانات الفطرية قد تدفعها إلى مهاجمة هذا الطفل أو قتله. بيتر أبيل طبيب بيطري وخبير في الحياة البرية الأوغندية، إنه يعمل على مجموعة متنوعة من الحيوانات الرئيسة التي تتضمن قرود الفيرفت، هذه الفصيلة التي يزعم أنها اهتمت بجون. أبيل لديه تفسير أقل رومانسية للطريقة التي عاش فيها جون مع القرود. قرود الفيرفت هي بطبيعتها فصيلة دهماء، إنها تجمع طعاما تفوق كميته ما يمكنه أن يأكله، لذا من المرجح أن ما حدث في حالة جون هو أنه عاش من خلال أكله كميات الطعام التي كانت تبقى بعد أكل قرود الفيرفت. من المرجح أن جون كان يلتقط الطعام الذي كان يوقعه القرود على الأرض. هذا الكلام يغير مجرى التحليل الذي كنا قد بدأنا به عن العلاقة بين جون والقرود. قد لا تكون الحقيقة أن قرود الفيرفت قد اهتمت بجون بالفعل، بل قد يكون هو استعملها ليعيش ويستمر. كما شرح بيتر، ثمة فرق واضح بين الاحتمال والاهتمام. تعني تربية إنسان ما في مجتمع معين أنه سيتم قبوله بشكل كامل في هيكلية هذا المجتمع. وبما أن جون مخلوق بشري، فمن المستبعد أن تكون القرود قد ربته. من الممكن أن تكون القرود قد احتملت وجوده بينها، وقد تكون حتى تقبلته، ولكن فكرة أن تكون ربته مستبعدة. لكن في البداية، ما الذي أوصل هذا الطفل الذي يبلغ 4 من عمره إلى القرود؟ هل دفعته إليهم غريزته بالبقاء التي يتمتع بها البشر؟ هل كانت حاجته إلى الطعام هي الدافع؟ أم هل كان يبحث عن اتصال جسدي مهما كان؟ إن جزءا من أسطورة الطفل المتوحش هي الرابط الذي ينمو بين الإنسان والحيوان. هذا ما يجعل هذه القصص مثيرة للاهتمام إلى هذه الدرجة. ولكن هل من الممكن أن يتمكن طفل محروم أي اتصال بشري أن يجعل من حيوان والدا له؟ تشير العديد من الحالات التي ظهرت مؤخرا إلى أنه قد يفعل ذلك بالفعل. في أوائل القرن العشرين ظهرت في أوكرانيا قصة فتاة شابة كانت تعيش في مزرعة شبه متهدمة. تدعى هذه الفتاة أوكسانا مالايا، ويبدو أنها تربت على يد مجموعة من الكلاب.
وفق هذا التقرير التلفزيوني الروسي، كانت أوكسانا تبلغ 3 من عمرها عندما تركها والداها السكيران في الخارج مع الكلاب. طوال 5 سنوات نامت أوكسانا في وجار كلاب وعاشت ككلب، وكانت ترقد على القوائم ال4 وتعوي وتأكل مثل الكلاب التي كانت تعيش معها. بالنسبة إلى المشاهدين بدا الأمر وكأن تلك الفتاة الصغيرة قد لجأت إلى الكلاب طلبا للعاطفة التي حرمها إياها والداها الفاسدان. الدكتور تشارلز نيلسون الثالث، وهو بروفيسور في طب الأطفال في كلية هارفارد للطب، يؤمن بأن هذه الفرضيات قد تكون صحيحة. قد تكون الحقيقة أننا نحن البشر مبرمجون جينيا للحصول على العواطف والحنان. إن مسألة ما إذا كنا نحن البشر مبرمجين لطلب العطف والحنان هي مسألة مثيرة للاهتمام، وجواب هو نعم. في حالة أوكسانا، إذا كانت هذه الفتاة الصغيرة قد تركت مع الكلاب، فهي بالطبع ستدخل في علاقة معها. فالإنسان يتمتع بهذه الحاجة البيولوجية لتكوين علاقات مبنية على أساس العاطفة والحنان. قد تكون هذه الحاجة البيولوجية آلية بشرية للاستمرارية والبقاء، وعلى الرغم من أن الإنسان يكون مرتبطا بشكل كامل بوالديه عند الولادة، فنحن مبرمجون من الناحية الجينية لنطلب المساعدة. فاللجوء إلى شخص يقدم إلينا المساعدة ويهتم بنا يعني أننا سنحصل على الأشياء التي نحتاج إليها لنبقى على قيد الحياة، كالطعام والدفء. لقد طلب جون سيبونيا رفقة القرود التي قدمت إليه بالمقابل ما يكفي من الطعام لكي يبقى على قيد الحياة. أما أوكسانا مالايا فقد لجأت إلى قطيع الكلاب بحثا عن الدفء والحنان والراحة، وقد قدمت الكلاب إليها كل ذلك. في النهاية عثر على أوكسانا وتم وضعها في منزل للرعاية. ولكن ماذا قد يكون أثر تجربة شديدة التطرف كهذه على طفل صغير مثلها؟ تشير الاكتشافات الحديثة إلى أن دماغ طفل صغير سريع التأثر بشكل كبير، فالخلايا الدماغية النامية معدة وجاهزة لكي يتم نحتها في مراكز عصبية مهمة، وستتحول مجموعة من الخلايا إلى المركز اللغوي، ستتحكم مجموعة أخرى منها في الحواس والعواطف والشخصية. النحاة هو البيئة التي يترعرع فيها الأطفال، والتي تتكون من كل الأشياء التي يرونها ويسمعونها ويختبرونها. عندما ترى والدا يتفاعل مع طفله، فأنت لا ترى فقط أمامك طفلا فرحا، ولكنك ترى عملية النحت هذه التي تكون في عز نشاطها، وهي التي تقضي بإعداد وتجهيز أعصاب قوية لبناء دماغ متوازن من الناحية البيولوجية. أحد الأشياء التي نعرفها عن نمو الدماغ هو أن هذا الأخير يرتبط بالخبرات التي يكتسبها الإنسان، وحتى يكبر الدماغ وينمو بشكل طبيعي يفترض أن البيئة التي هو فيها ستقدم إليه الدعم الكافي من خلال تزويده بكل أنواع الخبرات التي سيعيشها الطفل. أما إذا كانت معدومة فعندها ستؤثر بالخبرات التي يفترض أن يكتسبها. منذ سن الثالثة كانت أوكسانا تعيش تجارب مع الكلاب، وبنتيجة ذلك تعلمت أن تتصرف وتتفاعل كالكلاب. من الواضح أيضا أن جون قد فقد طريقة التعلم النقدية والقدرة على الكلام خلال الفترة التي أمضاها في الغابة. هذه السنوات الثلاث أو الخمس الأولى هي بالفعل نقطة أساسية في نمو الدماغ لكي يتم توصيله بشكل جيد. إذا لم يتم توصيله والنحت عليه في وقت باكر فهذا الأمر يشبه منزلا ذا أسس سيئة. من الواضح أن هذه التجارب لها تأثيرات مدمرة على الأطفال وعلى نموهم، ولكن على الرغم من المعاملة السيئة التي تلقتها من والديها، من الواضح أن أوكسانا قد اعتادت البيئة الجديدة التي انتقلت للعيش فيها. تشير هذه المقابلة على التلفزيون الروسي إلى أنها تعلمت الكلام. ما أكثر ما يجعلك فرحة؟ أحب أن أركض في الأرجاء كالكلاب. لماذا؟ هذه طبيعتي. يفهم العلماء اليوم أن دماغ الطفل يتمتع بقدرة كبيرة على التأقلم، وحتى على التأقلم من جديد بحسب قوة وقساوة التجربة التي يعيشها الطفل وعمره عندما عاش تلك التجربة. ماذا عن جون إذن؟ لقد تتبع الدكتور دوغلاس كاندلاند تقدم جون على مدى سنوات كجزء من عمله على الأطفال المتوحشين، وقد عاد الآن إلى أوغندا لإجراء مقابلة مع جون الذي يبلغ الآن 17 عاما، ولمعرفة ماذا يتذكر من تلك الفترة التي عاشها مع قرود الفيرفت. مسرور لرؤيتك. مر وقت طويل. التقى كاندلاند للمرة الأولى جون منذ 6 سنوات عندما كان لا يزال صبيا صغيرا وكان يعاني صعوبات في التواصل. هو الآن يشعر بالكثير من الفرح لرؤية أن جون قد تخلى عن الكثير من الأشياء التي كانت تعيقه عن التقدم، وقد أصبح حتى مدربا. ولكن بصفته عالما لا يزال لدى الدكتور كاندلاند الكثير من الأسئلة عن قصة جون.
السؤال الأول الذي يطرحه الناس هو: هل هذه القصة حقيقية؟ لا أحد يخبر القصة نفسها بالتحديد، ولكن الجميع يتكلمون عن القصة نفسها. الموضوع الذي يتكرر والذي يرتكز على ذكريات صبي يبلغ 4 من عمره هو أن جون هرب من منزله وقد تبنته القرود. يرغب كاندلاند في التدقيق في قصة جون من وجهة نظر خبير في السلوك الحيواني للتأكد من الطريقة التي تفاعل فيها جون مع قرود الفيرفت. لقد سأل جون مع سولومون بجانبه بتجميع ما يتذكره. عندما كنت تعيش في الغابة قلت إنه كان هناك الكثير من الحيوانات هناك. هل كان ثمة حيوانات كبيرة بالإضافة إلى الحيوانات الصغيرة؟ لقد قال إنه كان ثمة قرود كبيرة وأخرى صغيرة، وكان هناك أيضا أفاعٍ، وكان ثمة ظبي وبعض الحيوانات الأخرى. هل يمكنك أن تريني القرود التي رأيتها هناك؟ لقد دل على أول 2 رآهما. لا يعاند جون بالتعرف على قرود الفيرفت، ولكن كاندلاند يريد الآن أن يعرف كيف تمكن جون من التأقلم مع هيكلية مجتمع قرود الفيرفت المعقدة. ستقضي قرود الفيرفت فترة ما بعد الظهر وهي تستعد. إن الأمر برمته يدور حول إجراء علاقات، ويشبه الأمر عملية التكلم بين البشر. هل كنت تهيئ القرود؟ لقد كانت القرود تعد بعضها، ولكنها لم تكن تهتم بجون. هذا يشير إلى أن جون كان مجرد متفرج على ما كان يجري بين مجموعة القرود. فيما يلي سيختبر كاندلاند النظرية التي تقول إن القرود لم تكن تطعم جون، بل هو كان يقتات ببقايا ما كانت تأكله. هل تعني أن القرود كانت ترمي الطعام وكنت أنت تلتقطه عن الأرض؟ ولكن سولومون يشدد جون على هذا الموضوع. كانت القرود تجمع الطعام وتحضره له، وفي بعض الأحيان كانت تعطيه الطعام بيدها، ولكن أي من القرود لم يحصل على الطعام ويرميه أرضا. لقد أخبر جون وسولومون الدكتور كاندلاند أن القرود كانت تحضر له الماء. هكذا كانت تقدم له القرود الماء. ولكن القرود هي التي صنعت هذا الشيء، ليست جون، بل القرود. الدكتور كاندلاند ليس مقتنعا بهذا الكلام، فبحسب دراساته قليلة هي فصائل الحيوانات الرئيسة التي يمكنها أن تستعمل أدوات معينة. نتعامل هنا مع بعض ذكريات الطفولة التي تضاف إليها الكثير من التفاصيل غير الحقيقية. أعتقد أنه بالفعل قضى الكثير من الوقت بين القرود. كان يقتات بالطعام الذي كان يبقى بعد أكل القرود، وقد يكون وجد أوراق أشجار الموز التي تكون واقعة على الأرض وفيها مياه من عواصف الأمطار، واعتقد أن القرود هي التي صنعت هذا الشيء الذي تمكن من أن يشرب الماء من خلاله. لذا عندما تطرح السؤال التالي: هل ربت القرود جون؟ أفضل الإجابة عن هذا السؤال بالقول إنه تربى مع القرود إلى حد ما، ولكنني لا أؤمن أنه تربى على يدها، إذا أخذنا كلمة تربية بمعناها العادي. يبدو أن جون قد استمر على قيد الحياة بطرق عديدة خلال الفترة الأولى التي فقد فيها في الغابة، ولكن هل تمكن من تخطي المأساة الأكبر والأكثر تأثيرا، وهي العنف الأسري الذي تعرض له خلال أولى سنوات حياته على يد الأشخاص الذين يفترض بهم أن يؤمنوا له الحماية؟ من الواضح أن جون قد تقدم بأشواط كبيرة منذ الأيام التي انتشل فيها من الغابة، فقد أعطاه المنزل الآمن الذي أمنه له الزوجان مولي وبول واسوا فرصة ثانية في حياته، لكنه لا يزال يعاني صعوبات في التعلم والتنسيق وفي التعامل مع اللغة. هل يعود السبب في ذلك إلى كونه كان يعيش وحيدا في الغابة خلال مرحلة النمو المهمة هذه التي يتعلم فيها معظم الأولاد كيفية التكلم؟ أم هل ثمة أمر آخر أثر على إعادة تأهيل جون؟ بعدما أخذنا الإذن من مولي، أخذنا جون لنجري له صورة شعاعية شاملة لرأسه في أوغندا. في المركز الطبي الدولي في كامبالا خضع جون المتوتر قليلا لتصوير مقطعي ستنتج منه صور تدل على التركيب البنيوي لدماغه التي ستساعد على تحديد السبب الذي يؤدي إلى استمرار جون في المعاناة من صعوبات في التعلم. الدكتور جاي جيد متخصص في أمراض الأعصاب في المعهد الدولي للصحة في ماريلاند، وهو سيساعد على تحليل الصورة المقطعية. وتجدر الإشارة إلى أن الدكتور جيد واحد من أشهر المتخصصين في الأبحاث عن النمو الدماغي، وتكشف النتائج عن شيء غير متوقع على الإطلاق. فمن كل النواحي تقريبا دماغ جون صحي وطبيعي باستثناء أمر واحد. أكثر ما لفت انتباهي في هذه الصورة هو هذه المنطقة السوداء هنا، فهي عبارة عن مساحة كبيرة من الدماغ تعرضت للضرر. في مرحلة ما من فترة طفولته تعرض جون لضربة قوية على الرأس.
تعرض دماغه لصدمة قوية. الموقع الذي وقعت فيه الصدمة له تأثيرات وتداعيات كبيرة على الدماغ. هذا الجزء من الدماغ الذي لم يتعرض للضرر ليس أبدا بالمكان المناسب للتعلم ولفهم اللغة، ومن الواضح أن تعلم اللغة قد محي بالكامل. وبمجرد النظر إلى هذه الصورة ومن دون أن أعرف أي شيء عن جون، سأقول هذا شخص سيعاني على الأرجح مشاكل عديدة في تعلم اللغة واكتسابها. ولكن الخبر الجيد هو أن معظم الباقي من دماغه جيد، وهذا يفترض به أن يساعد جون على الاستمتاع بالحياة وعلى أن يكون له خيال واسع. أما السؤال الأهم فهو متى حصل ذلك؟ إذا تعرض الدماغ للخلل خلال مرحلة باكرة فلا يزال إذن ثمة فرصة لإيجاد طرق بديلة وأسلاك بديلة، ولكن إذا حصل الخلل بعد أن يكون الدماغ قد تكون ونمى بالكامل فسيكون من الأصعب بكثير إعادة الدماغ إلى حالته السابقة. وبالنظر إلى صور دماغ جون الشعاعية يبدو لي أن الاحتمال الثاني هو الذي حصل بالفعل، أي أن مراكز اكتساب اللغة كانت قد تكونت ونمت بالكامل ثم تعرضت للخلل بعد ذلك. قد لا نعرف متى تعرض جون لهذه الإصابة، لكننا نعرف أن هذه الصدمة هي السبب الذي أدى إلى هذه الصعوبات التي يعانيها في التعلم، وليست حياته في البراري هي السبب في ذلك. إن الواقع العلمي الذي تشير إليه حالة جون هو أن نتائج العيش في البراري تكشف فقط عن نصف القصة الحقيقية، أما النصف الآخر من الحقيقة فهو السبب الذي جعل المطاف ينتهي بهؤلاء الأشخاص في هذا المكان. عندما أفكر في هؤلاء الأطفال المتوحشين يتوارد إلى ذهني مفهوم العنف الأسري والإهمال، فهؤلاء ينتهي المطاف بهم بالعيش في البراري بين الحيوانات، وهذا يزيد من صعوبة معرفة كيف تؤثر الحياة في البراري في النمو الدماغي عند هؤلاء الأطفال أو نموهم السلوكي، لأنهم في الواقع هربوا من حياة بدأت بشكل سيء. هذه كانت حالة أوكسانا بكل تأكيد، التي كانت تتعرض للإهمال من قبل والديها السكيرين واللذين لا يجيدان التصرف مع طفلتهما. في الوقت الذي لا نعرف فيه ماذا كان يجري بالتحديد في منزل جون في أوغندا، ثمة إمكانية حقيقية للغاية في أن يكون قد تعرض للعنف الجسدي مما دفعه إلى الهرب من منزله. وإذا تعمقنا أكثر في حالات الأطفال المتوحشين نجد أن معظم هذه الحالات يعود سببها إلى الأهل الذين يكونون قد تخلوا عن أولادهم غير المرغوب فيهم. وقد يكون هذا أيضا ما حصل مع فيكتور أوف أفيرون، فمذكرات وملاحظات الدكتور إيتارد تشير إلى أنه وجد ندبة على حلق الصبي، قد يكون أحدهم أخذ الصبي إلى الغابة وحاول أن ينهي له حياته. تاريخيا كان من الشائع بالنسبة إلى الأهل أن يتخلوا عن أطفالهم الذين يعانون خللا جسديا أو عقليا. هذا هو بالتأكيد التفسير الكامن وراء حالة لوكاس الشهيرة، هذا الصبي الذي يزعم أن قرود الرباح قد ربته. وبعدما عاين العلماء حالة لوكاس عن كثب أكثر اكتشفوا أن الصبي كان يعاني إعاقة كبيرة، وكان أهله قد تخلوا عنه عند ولادته، وقد قضى أولى سنوات حياته في مؤسسات عديدة قبل أن يهرب عند سن 13. من الواضح أن قصة سعدين الرباح تركيبة تم اختراعها وإسقاطها على واقع طفل يعاني العديد من الإعاقات. بمجرد أن يتم إطلاق شائعة ما ثمة العديد من الأشخاص الذين يستفيدون منها. فعلى مدى سنوات لم يفعل المزارع جورج سميث ورجال الشرطة الذين وجدوا لوكاس في البداية سوى تغذية الأسطورة التي تكشف عن قصة مثيرة للاهتمام. ثمة تفسير مماثل للحالة الأخرى الشهيرة وهي حالة آمالا وكمالا في الهند. فالقصة التي وصلت إلينا تقول إن الموقر سينغ وجد الفتاتان وهما تعيشان بين الذئاب في غابة البنغال، ولكن المقابلات مع السكان المحليين التي أجريت لاحقا كشفت عن قصة مختلفة تماما. لقد تبين أنه كان يقوم بعملية اصطياد كبيرة كل سنة في الوقت نفسه. قال للسكان المحليين إنه كان يبحث عن أيتام ليأخذهم إلى ميتمه. لا يتطلب الأمر الكثير من الخيال الخصب لتخيل بعض الأهل يقولون لدينا فتاتان متخلفتان عقليا بشكل كبير، وهما ستستنفدان الكثير من مواردنا المادية المحدودة، وهذا الرجل اقترح علينا أن يأخذهما إلى ميتمه. وهكذا فما يكون قد حصل هو أنه تم ترك الفتاتان في مكان يعرف الموقر والصيادون الوصول إليه، وبهذه الطريقة يكون الجميع فرحا. لماذا إذن كتب الموقر سينغ قصة طويلة عن صراعه مع الذئاب من أجل الحصول على الأطفال؟ أدريانا بنزاكين تعتقد أن الأسباب التي دفعته إلى ذلك واضحة.
لقد كان لديه مجموعة من الأطفال الذين كان مسؤولا عنهم، وكان يفتقد دائما إلى المال في الميتم. وقد فكر في أنه ربما إذا قال إن 2 من أولاده قد ربتهما الذئاب قد يجذب الانتباه والمال إلى ميتمه، وهذا قد يكون واحدا من الأسباب. إن القصص الحقيقية الكامنة وراء حالات الأطفال المتوحشين لا تبدو بسيطة على الإطلاق. بعض هذه القصص هي مجرد خدع من نسج خيال من ألفها، مثل قصة الفتاة الكنغر التي تم اختراعها من أجل الدعاية فقط. وثمة قصص أخرى هي عبارة عن حالات مأساوية من العنف الأسري أو الإعاقة، وقد حولتها وسائل الإعلام إلى قصص مثيرة تجتذب الجماهير. إن مجرد القول إن طفلا ما هو طفل متوحش ليس بقول بريء. إما تريد أن تجري دراسة على هذا الطفل، أو تريد استعماله، أو أنك تريد اجتذاب الانتباه إلى هذه الحالة، ولكن ثمة دائما دافعا وراء كل ذلك. مع أوكسانا وفيكتور وجون سيبونيا قد تكون القصص المهمة هي قصص العنف الأسري والإهمال التي عاناها هؤلاء الأطفال على يد البشر الذين من المفترض بهم أن يهتموا بهم. وقد تكون أسطورة الأطفال المتوحشين انعكاسا لعدم قدرتنا على تقبل فشل مجتمعنا الذي نقول عنه إنه متحضر. من المؤكد أن طفولة جون كانت مأساوية، ولكن ما يثير الفرح هو أن مستقبله يبدو واعدا. إنه لا يزال حتى الآن ينافس في الألعاب الأولمبية الخاصة، وهو يغني مع كورس لؤلؤة أفريقيا للأطفال. بالنسبة إلى الكثير من الأشخاص حول العالم، سيبقى جون معروفا بأنه الطفل المتوحش الأوغندي الشهير، ولكن القصة الحقيقية الكامنة هنا هي قصة مرونة رجل شاب وسهولة تكيفه مع ظروف حياتية صعبة.